ليش من عباس كيفك؟ حسابك الخليج سمايل قمر على جميلة مشاكر من أهالي البصرة التوجه إلى شاشة أبي الفضل عباس عليه السلام لا علاء ليش يعوف العجلة؟
هيدا خير واحد يوقف. هيدا تسوي لنا بس حبيت البطارية ولا؟ التصوير. لا لا هو نص نص. اي اي هيك سجاد غير ما تاخذ الناصي معهم من الطب العالي بس يسحب زجاجه واحده من الفندق. لا اله الا الله محمد رسول الله. حبيب موجود الساعه زي ما